السلام عليكم خوتي خواتاتي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وصحة جيدة ان شاء الله، في احسن الظروف واحسن الاحوال. خوتي العزاز، كنتمنى لكم كتنساو لي اللايكات، غير كتنساوهم الحباب ديالي، انا عارفاكم كتنساو لي اللايكات الحباب. اول في الفيديو من تدخلوا تفرجوا بركوا على داك اللايك الحباب ديالي، تعاونوا مع اختكم فاطمه، الله يسهل عليكم باللي فيها الخير. شكرا لكم. واش اخباركم؟ واش اخبار وليداتكم؟ معز عليكم. كنوجه واحد التحية كبيرة وكبيره بزاف من الطرف حتى للطرف لخوتي وخواتاتي وميماتي العائلة ديالي كاملة. خوتي العزاز، كما كتشوفوا ايه، بسم الله بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب. بسم الله. نصب خوتي العزاز شوية ديال الدجاج، راه غير حيت كارم ديال شوية لاصق باين. بسم الله. نقطع عليه البصله، ان شاء الله يا ربي غادي تتابعوني على الدجاج ديالي. غادي نديرو ان شاء الله يا ربي، ماشي بالضرورة غير الا كانت عندنا دجاجه ولا كان عندنا جوج ولا كان، غنديرو شوية بالدغميره، غادي نحمرو ونديرو بالدغميره ان شاء الله باذن الله. شحال ما درتها وليداتي توحشوها. ايوا خوتي العزاز، واي حاجة كنديرها كنشاركها معكم، ماشي غير مهم شي حاجة اللي هي. هانتوما خوتي كما كتشوفوا عندي هنا 4 البصلات، وما نكرهش نزيد البصله بصراحة. هذا المهم، هادشي اللي كاين، ما نقدرش نكذب عليكم، هادو اللي عندي غادي نديرهم. غير الا جا يوسف شوية بكري صيفطو زيدني شوية. غادي نقطع هاد 4 البصلات كاملين كما كتشوفوا. دايرة هنا المويهه، كنسخن الماء غير فوق البوطه، ما عنديش الشوفو اخوتي العزاز، عندي حتى شي حاجة. كنسخن الماء على البوطه، كندوش، بغيت ندوش لبنتي كندوش، ولا ندوش لوليداتي، ولا نسخن الماء على البوطه. دايرة المويهه كتسخن. اليوم السبت والحد كم عارفين كندوش للدراري باش الاثنين ان شاء الله كيصبحوا في المدرسة. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، وتابعوني على الفيديو ديالي حتى التالي. حتى البصله شي هي هاد الجناب قاصحين، ما عرفتش علاش كدير هكا. هذه البصله الحمراء اخوتي العزاز، ماشي الاخرى، ماشي ديك الخضريه، ماشي الحمراء زعما ديك الخضرة، هذه اليابسة. اليابسة كتجي في الدغميره احسن من الاخرى. الدغميره كتجي حمراء، كتجي زوينة، كتجي حمراء. دابا هادوك الجوج غنخليهم حلا ما تغلى ليا الطاوه ديالي ونعطرها وداك الشيء، عاد ان شاء الله يا ربي عاد نديرهم حتى تغلى ليا الطاوه مزيان، عاد نديرهم نقطعهم بوحدهم. باش ملي كيطيب ليا الدجاج ديالي كنحيدو، ندير ليا شوية ديال الكعبة كنحيدو، عاد كنغمر كلشي. خوتي العزاز راه كيعرف يدير هادشي هذا، غير اللي درتها كنشاركها معاكم وصافي. بزاف ندير الخرقوم، ما كنديرش سميتو الزعفران ما كنديروش، كندير غير الخرقوم. درت معلقه وشي شوية، ما شربتش الدواء ديالي، شتو كنحس ب نسيت والله انت بديت كنكح، حيت ملي بديت كنهضر بحال حسيت بشي حاجة كتدقني. بديت كنهضر حسيت بشي حاجة كتدقني. كنشربو مع ديك السعد. بسم الله. كما كتشوفوا خوتي العزاز، الله يشافي الجميع، الله يشافي الجميع، ما هي لا بكبير ولا بصغير ولا حتى شي حاجه. هانتوما خوتي بقاو لي ثلاثه د الحبات. نشوف. هاي بقاو لي ثلاثه د الحبات وطالبه لي التحليل. ها انتم خوتي العزاز، هاد الدواء اللي كنشرب. الله يشافي الجميع اخوتي العزاز، الله يشافي الجميع. طالبه لي التحاليل، عطاتني 3 شهور، دابا بقاو لي يلاه ثلاثه د الحبات. المهم جايه اليوم السبت والحد الاثنين ان شاء الله باذن الله نمشي نشوف التحليله. عطياني ندير التحليله ديال، عطيني ندير التحليله ديال la goitre وديال السكر. ايوا الله يشافي الجميع، هادشي اللي نقول لكم خوتي وخواتاتي، الله يشافي الجميع، الله يشافي الجميع، الله يخلينا ويخليكم على خير. خوتي العزاز غير الصحيحه والسلامه، ودعيو معايا، دعيو معايا، الله يجعل ربي يوقف معانا ومعاكم. كنتمناكم اخوتي العزاز دعيو معايا بالشفاء، وربي يشافيني ويعافيني باش نكون مع هاد الوليدات. خوتي العزاز راه ما عندهم حتى شي واحد اللي غادي يكون بهم، اذا ما كانتش الميمه ديالهم ما كنتش. هادشي اللي كنطلب اخوتي العزاز، غير نكبر وليداتي وربي يشافيني ويشافي الامه الاسلاميه كامله. والله نهار اخوتي العزاز اللي قالوها لي، شوفوا راني كنت كنصب ومشات لي الهضره مع هذا. والله اخوتي العزاز النهار اللي قالوها لي، قالوا لي عندك la goitre، ما تقبلتهاش، جاتني قاصحه بزاف عرفتي. والناس حدايا، الناس حدايا كاينين حتى هما يا مساكن، كاينه اللي دايره العمليه، كاينه اللي كتشرب عليهم الدواء، كاينين بزاف. ولكن كنقول لهم واش يعني هاد الدواء كتشربوه وكتبراو ولا الا درتو شي عمليه ولا شي حاجه، المهم كيبرا وما كيبقاش، ما كتبقى حتى شي حاجه. كيقولوا لي لا، هذاك الدواء راه كيبقى كتشربيه على طول حياتك، ديك على طول حياتك هي اللي ما قبلتهاش. يا ربي شافيني، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. ما شحال نقول لكم والله العظيم، والله اخوتي ما نكذب عليكم وربي شهدها عليا. والله منين قالوا لي غادي تبقاي تشربيه على طول الحياه ديالك ما قبلتهاش. ودابا كنطلب الله، كنطلب من الله، كنقول يا ربي الحبيب، يا ربي الحبيب، شربت هاد الدواء وغندير هاد التحليله هادي، تقول لي راه اما نقصو زعما ما عندكش بزاف، اما حيت هي قالت لي عندك التهاب، قالت لي عندك ملتهبين، ديك ملتهبين ما عرفتش، راكم عارفه انا خوتي العزاز انا ما فهمتهاش، ملتهبين ما فهمتش شنو المهم القصد ديالها، واش شي حاجه صعيبه، واش ما عرفتش. والله العظيم الا بحال الدواء كيقرب وانا كنزيد نتخلع. ايوا والحمد لله، واللهم لك الحمد، وشكرا لكم الحباب ديالي كاملين، وكنتمنى دعواتكم معايا، دعواتكم دعواتكم دعواتكم، وحتى انا كندعي معاكم، والله يجعل ربي يشافي الجميع اخوتي العزاز، الله يشافي الجميع. ايوا دابا هي غادي نحيد هادي راه سخنت، حيت راني درت وحده كبيتها ودرت هادي غير المهم تسخن ليا شويه، وانا ان شاء الله ندخلها ندوش لها. يا الله على ما تقلى ليا الطاوه ديالي مزيان، نزيدها ندير لها واحد شويه ديال الماء، ما غاديش نسد عليها دابا، نخليها تقلى، خليها تقلى مع هاد البصيله مع العطريه ديالها حتى تدخل فيها والدجاج يتطلق ليا حيت جامد. شتي الكوكوط شنو وقع ليا فيها، شي كوكوط غير غنصاوبها هكا فينا، ما غاديش نسدها، نخليها حتى تقلى مزيان وعاد نولي نسدها. ملي طيب ليا الدجاج ديالي نحيدو ان شاء الله يا ربي، ونغمر البصيله ديالي. ايوا خليكم معايا ودعواتكم الحباب ديالي، دعواتكم الله يحفظكم والله يسهل عليكم باللي فيها الخير. كنتمنى لكم اخوتي العزاز النجاح في حياتكم والنجاح لوليداتكم. كندعي معكم وليداتي العزاز، كندعي معكم بالنجاح بالنجاح بالنجاح، يا ربي تنجحكم يا ربي. هادشي اللي كنقول لكم والله العظيم وليداتي، ملي كتقولوا لي دعي معانا، دعي معايا الميمه على النجاح، الله ينجحكم والله يفرحكم. كنتمنى من الله كل واحد يفرح وينجح داكشي اللي ناوي في خاطره وفي قلبه، الله يجعل ربي يحققها ليه. ولا يخطيكم اخوتي العزاز، وشكرا لكم بزاف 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 بزاف، شكرا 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 بزاف بزاف. دابا غادي نمشي ندوش الايه، وشكرا لكم الحباب، ودعواتكم معايا واللايكات ديالكم والكومونتيرات ديالكم باش تدعيو معايا اخوتي العزاز. كنتمنى الدعوات ديالكم وتدعيو معايا بالكومونتيرات ديالكم الزوينين. دعيو معايا الحباب، دعيو معايا بالشفاء، دعيو الحباب ديالي، كتهمني الدعوات ديالكم. الدعوات ديال الغريب مستجابة. يلا الحباب، كنتسنى الكومونتيرات ديالكم، الدعوات ديالكم الزوينين. كنتمنى منكم خوتي العزاز الدعوات ديالكم، الكومونتيرات ديالكم الزوينة. كنتمنى من عند الله سبحانه وتعالى تخليو لي الدعوات ديالكم في الكومونتيرات، وكنتسنى الكومونتيرات ديالكم، الدعوات ديالكم فيها. يا ربي يا ربي يا ربي الحبيب، يا ربي يا ربي تفرحنا وتفرح الجميع يا ربي.